اخذ المقدم شوي احسن. ودعناهم والله. فك الباب الخلفي، فك الباب الخلفي. الباب الخلفي. الله والله نزل الباب الخلفي. ما عليه يطلع فوق. يلا يا سيد علي. خليه يخش مويه يسلم الرجال. سيد علي اطلع فوق اطلع فوق. اطلع فوق اطلع اطلع. اصبر شوي بس شوي بس شوي بس. الرجال ترى تعبان ومرهق. امسك يده امسك يده. لا الحمد لله رب العالمين. راجع انتهى خلاص. ايوه خلاص. الحمد لله. كلهم طلعوا كلهم. الله يبيض وجهك من البرادة. الحمد لله على السلامة. ايه شلها السير والله. لا اله الا الله. شلها السير.